قياسات خاصة تلبس من وزن 100 كيلو لحد 130 كيلو، 95، 90 لحد 130 كيلو. هذا الموديل قياساته خاصة. شوف الردن ايش عرضها، قطعة عدلة والشغل تطريز مالتها. هذا 7 X large لحد 140، 135 كيلو يلبس. قياسات خاصة. يشوف المقطع الفيديو سوينا like، سوينا متابعة. هذا الاسود سادة بس مو حيل قياساته خاصة، يعني تلبس لحد وزن 115، 110، من 85 لحد 115، 110 يلبس الاسود سادة مالته. هذا الاسود سادة مالته، ظهره وهذا وجهه. سوونا like، متابعة، اشتراك بالقناة. انا والاسعار راسلونا ماسنجر او واتساب نرد عليكم. هذا الموديل الثالث، قطعة كلش حلوة وشغل تطريز والخام كوري، لا حد تسألني على قماش، كله درجة أولى.